ولكن غفلتوا على واحد القضيه، باش عرفوا المغرب اذكى من هذوك اللي باغيين يديروا هاد البروباغندا كامله. نتفليكس، في نظركم علاش المغرب قال نتفليكس باش تجي تصور ال finale؟ لان المخابرات المغربيه، الله يخليها لينا، عاقوا بالفيلم اللي غادي يدار في ال finale من بداية ديال البطوله. وهذوك الناس اللي كيهزوا التليفونات وكيهضروا في وسط الماتش، ال réseau ديال من؟ ديال المغرب. يعني ال dossier اللي مدفوع على قبل القضية ديال ال finale فيها 800 كاميرا في ال terrain، اللي ماشي 800 كاميرا اللي عاديه، هي 800 كاميرا مدعومة بالذكاء الاصطناعي اللي دايرة على ال terrain كامل، لا من الممر ديال اللعابه لا من كلشي. يعني غيشدوكم 4K، داكشي بالدليل. و كنقول لكم من هنا لقدام، نتفليكس فاش غتسالي القضية وغادي حيدوا الكاس، والمهم داكشي اللي غيحكموا عليه الكاف، هادشي كلشي غيتفسر للعالم بنتفليكس، بحال المسلسلات ولا الدوكيومونتيرات اللي كيداروا بحال ديال ديدي اللي في الميريكان، وبزاف ديال القضيات اللي داروا في نتفليكس. يعني هادشي كاع اللي كنعرفو حنا واللي كنسولو على هادشي اللي واقع، وبزاف الحوايج اللي الجامعة ما باش تخرج تقولهم، فاش غادي يخرج القرار والعالم كامل غادي ينبهر بهادشي اللي وقع وهاد القرارات الصادمه اللي غدار، غادي يفهموها فين؟ غيفهموها في نتفليكس. فاش ال finale غادي يطلع في نتفليكس، الناس غادا تفرج، العالم كلهم غادي يتفرجوا، لانه غادي ال buzz وغادي نشوفوا داكشي كلشي 4K. حتى دوك المكالمات ديال خونا المساعد المدرب اللي 17 دقيقة هو كيهضر في التليفون، ولا خوه اللي دار الاجتماع مع الجماهير ديالهم في l'hôtel، قدام l'hôtel اللي كانوا ساكنين فيها، هادشي كلشي غادي يبان. وكنتشوق انا نشوف هاد ال finale ديال نتفليكس في نتفليكس.